معلم تكلنا على الله. الله يبارك لك. بس بدي اجيب شخص يفحص لي اياها بعد. ما عندك مشكلة، بدك في شركة بتفحص لك السيارة كلها. لا لا، انا في عندي شخص برتاح له بعد امرك. ما في مشكلة، دق له خليه يجي. الله يبارك لك. حبيبي. وهي وصل الاستاذ هون. تحياتي معلمي. هاي السيارة. هي السيارة. شغلنا السيارة. هاي بتدرس مثل حكايتك دكتور ما بتشتغل. طمني الدكتور. هي ضغطها مرتفع، بدها تحميلة اوكتان على السريع. كشف لي عن المؤخرة. كم ماشي؟ مشرط مفك. اعطيني شاكوش. طمني الدكتور. معلم هاي السيارة مقربة. وهيك بعد الدكتور.